يا جماعة الخير، هاي بلشنا في توزيع شيبس خمر دعدوش وشوكولاتة بريتلي وشوكولاتة دعدوش وبس محبة الناس يا عمري. وكل يوم في بلد ان شاء الله. يعني اليوم في صفا وبالعين جفر نعمة دربزية وهنا بنوزع. يعني ملوك التجارة في البلد، يعني التوزيع الصح. احنا فيش دعدوش في عنا مزاج، يعني ارمي كراتين يا مخيمر والشغل مش عيب. مش عيب. احنا نصحى فيش ورانا شغل في النهار، بنبسط على 5 المغرب للساعة 12 وفي النهار فاضيين، فخلينا نتمزق ونقول يا رب وربنا يرزق الجميع ويوفق. شو احلى شباب. جيب وجه احمد، جيب. فضحك يا احمد. اسمع شباب، في ناس عالم يا زلمه دخلت قبل ما يشوفون وجهي. ما بحبش وجهي قدام الناس. شد اثنين. صحة صحة. صحة بقول لك. ايوه حرام حرام الاكل على حرام الاكل على التصوير. ايوه حرام. ممنوع الواحد يحشوي وتشيل. يسعد صباحكم. اليوم عند رفعت ابو شادي في صف شيبس دعدوش الكيمر وبريتلي. يعني شو بدك وتيجي عند اخونا رفعت الله يسعد حبيبنا. صباحكم يا شباب. الله يسعدك حبيبي. حبيبي هلا. وجاهزين. تشاينا ماركت. طبعا يا جماعة الخير، شيبس الكيمر دعدوش والبريتلي وصلت محل تشاينا، يعني سوبر ماركت في ديكورها جديد، في نظافته، في ترتيبها، اشي تزبط اشي في بترتب. بلاقين الصمود. يعني شو بدك شيبس الكيمر بريتلي تيجي عند اخونا تشاينا في هو ابو حميد الله يرزقك. حبيبنا والله على راسي. الله يرزقك يا رب. كهرباء. شوف الذرة منيحة؟ ليه؟ قصة الجنة. ليه؟ حابب. منيح حاسس معيش. الله يسلم ايديك يا حبيبي. قديش تأمرنا؟ لا لا حسابك؟ لا بتضايق. قديش؟ قديش بتبيعها؟ انت بتطلع جيبتي طيب. طب ليه بتطلع جيبتي انت؟ طيب ماشي. شوف طعم هذا. شو بتحط؟ انا بدي احط. أمانة؟ يلا. شو بتحط؟ ماشي. لا إلك والله بشرف بشرف ما برجع. انت عدي بينه وبينه خليه يخسر. خلاص تحدي خلاص. خلاص. الله يرزقك يا رب. اليوم عند مصطفى مصطفى يعني في صفة عند الجامع. طبعا شو بدك قهوة اشي سخن ذرة مش ذرة يجي عند اخوي في مصطفى، يعني ملك البسطات في صفة. أحلى بالصيف. الله يرزقك يا حبيبي. يعني الناس ثياب بالامانه شغله مرتب. طبعا ندوم شو بدك عند اخونا مصطفى. هيك شغل كهرباء الوضع. وصول العملاق ابو الريان، يعني كبير البلد، يعني الناس اللي مرتبه. فاز راسي. شو الاخبار ابو الريان؟ شو بتقول هين؟ حبيب شباب كل سنة على يوم جمعة. ايوه مرة أيوة. عيد حبيب شباب لضيوفنا لأخونا الضيف للخيمر حبيبي. لأخونا العبيد لسنة الجميع عيد تشرفهم. الله أي جمهور شوف جمهور ابو الريان شوف. طلع علي شباب مش ايوه شباب فيش عليه دش عليه عمين جايين ابو ريان بس ابو ريان فيش عندي. ايوه فيش عمين قالوا المشهور ايوه. عودناك كل يوم عندنا خميس جمعة سبت احمد الفنان جايين من الخليج ونابلس ما شاء الله ومنظورة بيت عوة والكفر عكا والرام وتنا يعني الناصري يعني الناصرة
شوف المغني. انا بلداني محمد والجزائر. واخونا الجزائر، يعني احلى تحيه لكم. خلي احمد يقول موالي. خلي احمد يقول ها؟ من ستة. ومن الستة عادي يعني. غدر. ومن كالكيل يعني. قادر شوف أبو عيد الناس يا ستي. البسيطة، الناس اللي كلهم يعني. انت من وين؟ روح كم صوتك. عمري 25 واخوي عمره 26 20 ولا وحده متجوزين. عندكم ابو شادي صح؟ ابو فادي عنده 3 نسوان صلاة النبي وبدور على الرابعة. هاي اولاده وراه. ما شاء الله. وين؟ يلا احنا. ما شاء الله. شوفوا اولادها بكل جمعية واحدة بدها تحط في تعليق ودغري دار. شو بدك اخرى مواصفات؟ دار وسيارة طابق ثاني. بالعمر قديش؟ من ال 30 وتحت، فوق ال 30 ما حتى بلوكات. هاي كهرباء يعني الوضع. قصة يوم يجوا شباب الطيبة دار المحاميد على كراسي. يعني الناس المرتبة والشباب الخوالي يعني كهرباء. طبعا يا جماعة الخير من شو مبين عليك؟ التوب ابو توان. ابو كيوان الاسم لحاله اللي راضي جماعة الخير. ابو كيوان يعني كهرباء، يعني دار المحامير. انتوا مش مصاري، انتوا الدولة يابا. شايف في الفحم ولا في الطيبة يعني الناس اسلام مخامر يعني كهرباء الاصلي. هيك الشغل. البس يا اخي عبيد المحاميد كبسوا يعني راكب. جماعة الخير محمد دمنهوري من اريحا. من اول ما اجى هونك نك ليرات. انت اللي طلعت معك ليرات. طلع صلاة النبي. شوف طلع شمسيخ مصر صلاة النبي. طلع شوف اهل القدس كيف يا زلمه ضحكتهم مصاري. الهويه الزرقاء بالموت على ربها. شوف الشباب صلاة النبي. طب انت جاي تتصور عندي يعني هنسيل فيه؟ انا ما تصورت بالدار. والله شاب احلى ناس والله على راسي. طبعا بنمزح مع اخونا محمد يعني عن جد ريحته بصراحه. والكنافه بتمطش جوا بتخشوا. انا خليها على الله مصمم. عندك شيء ببلاش؟ شو؟ شيء ببلاش. ادخل يا جماعه بيجوا دار المحتسب هان طلع شو بصير. الرمس يعني بيت حريرة دار المحتسب التوب يعني سيب من رمس ياخ عند الخيمة ريحتك مصر يعني طلبات يعني الدوس. اعطيهم واحدة كهرباء. يعني كهرباء. واليوم وصلنا ابو دلال يعني مشهور طول كرم. والله يا جماعة الخير من اكثر الناس اللي بتبعهم ابو دلال. شو بدنا نسويها؟ بدنا نفجر الصفحة. يعني عند ابو دلال تبعوه زبطوا له الصفحة من جاي من طول كرم. المرة الجاية بضل حتصور معه ولا لا؟ اكيد. يعني طلعوا جيش ابو دلال. شوف جيشه. شوف صلاة النبي. انتوا وين جايين على ابو دلال ولا ابو دلال؟ ابو دلال؟ هاي شلم ابو دلال. شوف ضيع سوقي هال اخرب بيتي. هاي قد ايه؟ قد ايه؟ 3 4 خلص 3 نصرف 5 صح؟ طبعا يا جماعة الخير هذا دعدوش بده يعطيني اياه ببلاش. بدنا نسوي له دعاية. انا بدي اسوي دعاية. انا طلبتك تسوي لي دعاية. ايام العز والمدى ساك الله هذا للدعاية. طيب ساك الله ايام الزمن. يلا طا الدعاية ببلاش. ساك الله على الجبال ايام الكعدات. يلا لا عيب لازم هذا فطور للصبح. ساك الله. صرنا اتيكيت بعرض امي في الدار والله هذا فطور عندكم. شوفني. طب خذ كورن فليكس. هاتوا لك كورن فليكس. لا في عندنا ملا والله زمان سرقت علبة كورن فليكس احسن شو امي قالت لي. شو؟ لك كلاب هون. كل عبيت نص الكورن فليكس انت؟ اقسم بالله قالت لك لا ولا حبل يا اخي. شو في؟ هاي مخامر ودعدوش. وين ماخذين هذول؟ ببيع فين ببسط فين بالله. والله بدنا نبسط. والله؟ ببسط مخامر. كيف بدك تبيع اخوي؟ انا ببيع مخير. لا بنبيعوش. لا بدناش نحكي هذا الصراحة. بدناش نحكي. ما تحكيش مخيرين. اوعى تحكي قديش. والله؟ ببيع الواحد 5 يا اخوي. بدها توزع. لا اكثر في اللد عندنا بروح والله؟ ومخامر لعن طرقه. حبل يا ولد.